طلعت فين؟ نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم جميعا؟ الحمد لله. دي بخير؟ نعم بخير. الحمد لله. نعم، فنبدأ الدرس. قبل قليل كنت راسلت الرسالة في المجموعة، فمن حفظ 30 مصادر؟ أنا حفظت تقريبا أقل من 30، لكن قرابة 30، لكن لم أكتب جمل كاملة. كتبت بعض الجمل وارسلتها في المجموعة. وانا حفظت ياسمين بس أنت؟ مش عارفه اذا كان هتيجي ولا لا. أنا كتبت بعض الكلمات وحفظت بعضا منها وليس كلها. هبة شاكر. نعم استاذ. جيد. لقد حفظت استاذ. اتمنى. جيد. أنا أختبركم. تمام. الإتيان. لاي. لاي. السمع. تينغ. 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 أوكي. بدون تينغ. صحيح. الشراء. مي. البكاء. كولا. كولا. ليس لا، فقط كو. نعم. بكاء. انا مش فاكره بكاء. الجلوس. زاي. زو. زين. النظر، المشاهدة. كان. جيد. القراءة. القراءة ليس كتابة. دو. الكتابة. كتابة الشيعة. النغمة الثالثة. شيعة. ليس شيعة. نعم. الإكس لو لا يوجد هنا فماذا بقي؟ شي مثلا، يعني نعم؟ شي. لو نحن نحذف إكس فماذا بقي؟ إكس أي إي. نعم إي شي هكذا. نعم. شي. نعم. و صغير. شياو. أوكي. التكلم. شو. الأكل. شي. نعم. شي. الشرب. خ. زي المشيئة، الإرادة. شو الإرادة؟ هو الإرادة. خوي. أنا أريد. I want. شيانغ. نعم. ياو. جيد. أريد. أرغب شيء. To give. يعطي. لا مي. يعني العطاء. تعطي، يعطي. مي. أظن مي. نعم. لا ليس كاي. نعم. المشي. شو. المشي ماشي على الأقدام.
جيد ما شاء الله. نعم. من حفظ الدرس الأول إلى الدرس السابع؟ من حفظ؟ تقريبا وأنا أنا حفظت. أستاذ. بس ربنا يستر إن شاء الله. ما شاء الله جيد. نعم كونوا مثنى والآن من يتحاور فيما بينكم؟ نتحاور فيما بيننا. نعم أنا الصوت أنتظركم مين دقيقة. يتحاور طب؟ نعم مهم. في راجعوا الدرس فيما نتحاور. بينكم فيما بيننا. الدرس دقيقتين. أي درس؟ مم. من الأول إلى لو حد الثاني. يسأل واحنا نجاوب. الأول درس نعم من ني هاو الدرس ني الأول. هاو وشي أو نيهاو. كده. ولا نيهاو. تتكلموا فيما بينكم إلا بالفصحى. اوكي حسنا. ماشي. طب ممكن حد يسأل وانت يجاوب. الفصحى. يعني نيهاو. نعم الفصحى عذرا. أحدا يسأل والآخر يجاوب. نعم اثنين اثنان حوارات. أحد يسأل والثاني يجيب. اوكي. نيهاو. ني هاو. وجاو إسراء. ني شي ما منسي. إسراء نعم من تعمل لي الحوار؟ حوار مع من؟ ماما أنا أبدأ. ها إسراء حوار. نيهاو. وجاو إسراء. 你叫什么名字？好，我叫艾莎。好，我叫خبا. يلا ياسمين. وجاو ياسمين. شو مين؟ نعم. حد يسأل والتاني يجاوب أسهل. يلا. قولوا. شو نحكي؟ حسنا استمعوني. مش عارفة صعبة. استمعوني. الأسئلة كلها روح. هيك اسأل أسهل. اسأل. استمعوني. حسنا. مرحبا. فإسراء وياسمين حاورا فيما بينكم. اوكي. 你好，我叫 إسراء。你是叫什么名字？你好，我叫 Yasmin。你是某了个人吗？我不是某个人，我是巴勒斯坦人。你呢？我是某了个人。你多大了？你多大了？多大了。你多大了？我是62。你呢？我是3岁，很高兴认识你。ما شاء الله. 很好。你画下汉字吗？你会هل تستطيع الكتابة بالرموز؟ نعم你会写你会写汉字吗？ لم أفهمك. هل تستطيع الكتابة بالرموز؟ هذه الجملة لم ندرس بعد في الكتاب. طيب. جونغو ساي خنخاو. يستمعوني. أنتم تتكلمون فيما بينكم بنفسكم يعني بأنفسكم يعني من جانبكم. قلت لكم من كتاب من الكتاب من الحوارات. الدرس الأول الحوارات. نعم فقط فقط تلك الدروس لا في أنفسكم. يلا. 你好，我叫星星。بدأت من ذلك الدرس حسنا.
我叫鱼圆， 认识你很高兴。 你认识他吗？ 不认识。 لحظة. الثاني هبة شاكر. نعم أستاذ. عائشة. عائشة. نعم أستاذ. هبة شاكر وعائشة حوارا فيما بينكما. نفس الدرس أستاذ؟ من الأول إلى السادس. من الأول إلى الثالث. حسنا. 你好。你好。你好，你好，老师你好，你老师好，好谢谢。ده الأول مفيش حاجة. 你好，我叫香香。你叫什么？我叫艾莎。你叫月月。 من الكتاب. من الكتاب يا عائشة من الصفحة السادسة. 认识你很高兴。 OK， 你认识他吗？ 不认识。 不认识。حسنا. الدرس الثالث. الدرس 他是谁？他是谁？ لا他是谁？他是谁？ 请问是哪国人？ 这是张子怡。 أنت الصفحة العاشرة. صفحة 12. 12. 10. محادثة خاصة بجاكي شان ومايكل جاكسون. ليس هذه الكلمات فقط المحادثة؟ الدرس. نعم فقط المحادثة. حسنا. 他是谁？ 他是张丽。 أنتم تقرؤون ناظرة إلى الكتاب؟ نعم. لماذا وأنا قلت لكم احفظوا هذه الدروس؟ أنا حافظها. حافظينها أستاذ بس بنلخبط بينات. أسهل. أوكي هقول مجتهدات. كنا مجتهدات. حسنا أستاذ. حسنا أستاذ. جيد. نكون حوارات مثلها؟ لا زيها. عيش زيها. أنا هسألك وأنت تجاوبي. هبة شاكر أنت تتكلمين بالعامية وأنا لا أفهم شيء. أنا أعتذر أستاذ ولكن أخبرها بما سوف نفعل. جيد. عائشة هل أنت معي؟ نعم. السؤال. تا شيء. من هذا؟ يامي. 商龙。他是商龙。商龙是 استمعوني. أوكي. ذاك النشيد جاو جاو إيغا بانيو. احفظوا ذاك النشيد. جاو جاو. ابحث عن الصديق. جاو ياو جاو ياو جاو ياو جاو داو يا个好朋友。招呀朋友。好朋友。香港中国人必须的好朋友。今天这天。حفظناه. جاو ياو. 招呀招呀。招摇朋友。招呀摇。朋友。朋友。朋友。招摇朋友。朋友。朋友。招摇朋友。招的一个好朋友。朋友。是中国人，你是我的好朋友。再见。中国人，你是我的好朋友。招朋友，招呀招呀。اسمعنا شوي أستاذ يحكي يا بنات. دعنا نستمع من هنا ثم نحفظ.
انظروا. Grammarly helps make your writing clear and concise. هذا 找朋友，找呀找呀找朋友，找到一个好朋友，成龙，中国人，你是我的好朋友，再见。 هذا هو فقط. مفهوم؟ 找有朋友， 找有有一个人有 نعم 朋 نستمع 友， نستمع ثانيا. 找朋友，找呀找呀找朋友，找到一个好朋友，成龙，中国人，你是我的好朋友，再见。 نعم. حفظنا أستاذ. وأرسلت الرابط في المجموعة. شكرا لك أستاذ. شكرا أستاذ. 交友朋友， ciao ya ciao. 一个人朋友，亲好中国人，交友朋友，再见。招摇，成龙，中国人，好，电鸟，要一个好朋友，双龙，还有然，找到你是我的好朋友，一个好朋再友。见。龙中国人，你是我的好朋友，再见。招摇，ياسمين 小朋友， ياسمين أنا مستر. أنت تقرأين تاشر جونكورن جونك هذا جيم ليس جيم جونكو 中国，حسنا. نعم تاشر جونكورن جونكو 双龙，中国人， الكرسي ماذا نقوله الكرسي؟ بالإنجليزية؟ chair chair أو جير؟ chair ليس جير جير نفس chair بالإنجليزية chair جير chair. يعني أنا كنت أريد أن أفهمكم فرق جير وتشير هكذا جونكو وجونكو أين الخلاف؟ حسن. نعم كلاها بين. أين أنا أستاذ هبة؟ صوت يقصد الأستاذ صوت الكلاب أين يعني عند مين؟ نعم جيد. أنا نعم عندنا جيد. أوكي. هل فهمتم؟ نعم. جونكو وجونكو. جونكو. نعم أحسنتم جيد. ليس جونكو جون جي جونكو ليس جيم ليس بجيم جونكو خطأ جونكو شونغو. هل أنتم تعلمون في هذا الأسبوع إن شاء الله يعني نحن سننتهي من الدورة إن شاء الله. لأجل ذلك أنا أريد أن تحفظوا هذه الأشياء جيدا وأنتم لا تهتمون في البداية. لا أهتم. في البداية كنتم تهتمون جيدا كثيرا مهتمين والآن ما شاء الله أيضا أنتم مهتمين. إذن جيد. لكن نحضر الآن إلى امتحان التوظيف عندنا في فلسطين فهذا الامتحان يعني بيكون عليه معتمد السنة كامل فعشان هيك أنه مرات يعني ما الواحد ما. حسنا جيد لا بأس لا مشكلة. فإن شاء الله نحن عندنا 3 أيام فيجب أن إن شاء الله نكون جادا جيد. فنبدأ في الدرس الثامن
افتح الكتاب، كل أحد تفتح كتاب مثلا وأنا أفتح كتاب هنا. الدرس الثامن. ني جي جي. لحظة، سوف أقول من تقرأ. حسنا. الدرس الثامن. نعم. جيد. صفحة 34. نعم وأنا 36 وليس صفحة 34. نعم 34. نعم وأنا فتحت هذا الكتاب في الشاشة. نعم 34 صح. فلتقرأ عائشة. 你姐姐在家吗？زي مرة أخرى. ني 你姐姐姐姐姐姐在家吗？家吗？家吗？ عندكم دقيقتين، عندكم دقيقتان. طالعوا جيدا. المحادثة. بسرعة بسرعة، ليس لنا وقت. حسنا. 谢谢祝你们我们商店ملابس. لا商店 supermarket. 商店。你姐姐在家吗？她在学校。谢谢再见。我去商店。你们去吗？我不去。我们在家。妈妈不吃。妈妈我吃。نعم تعالوا. الآن تقرأ الدرس معنا العضو الجديد راما. رضا. نعم هنا. نعم رضا أستاذ. أو رازا. نعم راما. تمام. رودي أسهل. رودي أسهل. أقرأ أستاذ. نعم تفضل. السلام عليكم أولا. وعليكم السلام. السلام عليكم. 大家好. وعليكم السلام. 大家好. نعم. في تنتين جداد معنا. من هنا. رضا. 当你姐姐在家吗？你姐姐在家吗？我去上不在学习。من تقرأ؟ في تنتين جداد. تقرأ تنتين أنت مع بعض. طب أوكي اختاروا. أصلا هنا هذا في روما أنا ما أعرفش. واحد. لا في رودي بقى عادي. في رودي وفي أعتقد. استمعوني، أنا قلت لراما ليس رضا. أوكي ما أخذتش بالي من راما. نعم تفضل راما. أقرأ. نعم. 你姐姐在家吗？我去商店。جيد. نعم من هنا. أقرأ. نعم. أقرأ أستاذ. أوكي. نعم من؟ ياسمين وراما. واحد ياسمين والثاني راما. 你姐姐在家吗？راما. 不在，她在学校。谢谢再见。جيد ما شاء الله. إسراء. أنا؟ إسراء و هبة. وهبة؟ نعم. أوكي. هبة
نيجي تبدأ في الأول أنت ولا أنا؟ هذه من هنا. اوكي ابدا انا. اوكي نعم. 我 طب يلا. 我去商店，你们去吗？ أسرع. 不去，我们在家姐妈妈我去ماما ولا أنت هي كمان؟ ما مش عارفة ما دي فرد ثالث أصلا. طب ماشي. نعم هذا الحوار سهل جدا. يعني واحد سألت ني تشيه تشيه زاجاما، هذه الكلمة تشيه تشيه ليست جيه. أنا أخبرتكم. جيه نعم تشيه تشيه مثل الإنجليزية تشيه جيد تشيه تشيه تشيه. ني تشيه تشيه زاجاما هو زاي تا زاي شوي شا. نعم احفظوا هذا الحوار. 你姐姐在家吗？ جيه جيه يا جيه أخوات جيه جيه أخت كبرى جيه جيه جيه. شيء أستاذ بس سؤال أستاذ. نعم. شوي صباي بس أسأل أستاذ سؤال. حرف الجيم بالإنجليزي لفظه جي، هل فيه خفيف دال أو شين؟ زي جيجي جيجي ولا تشيجي؟ تشيه يعني الشين مش دال خفيفة. لا كمان قلت لكم بالإنجليزية الكرسي تشير. شير. نفس الحرف. شين خفيفة. نعم. شير. عندي تقولونها يعني بتحكيها بشكل مخفف، يعني جيجي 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 انت مش من مصر، انت منين؟ مش من مصر لهجتك؟ أنا من الأردن. بالفصحى. أهلا وسهلا. وأخيرا لقيت لكم من مصر. مالها مصر؟ ها؟ هبة مالك؟ نعم. لا بتقولي كله من مصر فبقولها مالها مصر. ما برضو بدي أفهم. أنا مرات مش عليكم. أنا قلت لكم ولا أحلى ناس فيما بينكم. أحلى ناس. حسنا أستاذ أعتذر أستاذ. نعتذر أستاذ. يا مام أنا 不在的教水在家吗？教不谢谢在再见在我去学校。上讲你们去吗？不去，我们谢谢在再见家。妈妈，再我去见。你姐姐在在家吗？家吗？不在不在，但是学学校。谢谢再见谢再谢再见我再去见。上讲你们去吗？不去，我们在家。妈妈，我去。هذا انت تحت. ابدأ انت اثنتين. يلا نبدأ اثنتان. يلا يا هبة. تمام. 你姐姐在家吗？不在，大家学校。谢谢再见。再见。المحادثة الأخرى. 我去商店，你们去吗？ جايين معنى متجر أو سوبر إشي. ماركت. يعني متجر معناها متجر. لا لفظها عيدي لفظها يا عشان أحفظ يا هبة. شانغديان. يمكن أستاذ يصحح. شانغديان. نعم. شانغديان. 你们去吗？我去商店。我们在家。我妈妈我吃。هذا الثاني. أنا بقرأ مع من يريد القراءة معي؟ أنا عائشة. بدأي. 你姐姐在家吗？不在，大家学校。谢谢，再见。再见。نعم. الثاني عائشة وراما. عائشة وراما.
مم. من هنا 35. دايرما. نعم من هنا أول الثاني الثالث يا الثانية رضا معنا أستاذ يعني. عائشة وراما 我去赏见你们这吗？ مم. 知我们在这 مم. 妈妈我去 جيد هل حفظتم مم. جيدا؟ نعم مهم. نعم نعم. فالآن اقرأوا مرة أخرى مع الترجمة. نعم إسراء مع وهبة. الترجمة. أقصد أوكي، أقرأ. إسراء وهبة. يلا سلام. أبدأ أسرع. زاي. أوكي. أنا المرة هذا أبدأ. أوكي أنا آسفة. تمام. مش مشكلة. جي زاي جالما. الترجمة. إنه يعني أختي الكبيرة بدها تذهب معي. نيتشي زي جامعة. الأخت لا. الكبرى موجودة بالمنزل. نعم موجودة بالمنزل. نعم هو زاي ليست موجودة. تا زاي شوي شاو إنها موجودة بالمدرسة هي في المدرسة أو بس. هي في المدرسة. شيشيني. نعم شيشيا. زيتيان. شكرا لك. إلى اللقاء. نعم سازيان إلى اللقاء. نعم وعائشة ياسمين ترجم. 我我只 تفضل يا 想见你们知吗？ أنا أذهب. 我去商店 وضح 我只想见 يجب أن نوضح النغمات ليس يعني شاتيان. لا ينبغي أن نخفي 我去商店你们去吗我只想见你们去吗？商店商店 نعم 商店 商店 نعم 商店 我去商店你们去吗 أنا ذاهب إلى المتجر أنا أو ذاهب إلى الدكان. المتجر. أنتم إلى أين تذهبون؟ لا نيمن لا، هل تذهبون الذهاب. معي؟ نعم هل تذهبون؟ هل ستذهبون؟ أو هل تريدون أن تذهبوا هل معي؟ تأتون؟ نعم الثاني 我去不去我们在 هجيب لك أنا معلش في ابتدائي. يعني نحن لسنا ذاهبين نحن في لا، المنزل نبقى بالمنزل. نعم لا نذهب ومن زاجيا نحن في المنزل. نعم جيد. ماما 妈妈我去 نعم متى تذهب؟ ماما أنا ذاهب. أنا قادم. نعم أنا ذاهب. جيد. مش بنات رودي معنا ما قرأتش صح؟ رودي أو نعم. رضا. فالآن رضا. انتهى وقت الزوم. فغدا أنتم تحفظوا 60 مصادر. قسمنا أستاذ مجموعات. 60 مصادر. 60 مصادر يعني الأول الثاني الثالث إلى 60. 60. الأفعال كيف ومن الدرس الأول إلى درس 12 يعني الدرس 19 11 حسنا. 12 طالعوا جيدا. أستاذ طالعوا جيدا. أنا إن شاء الله. جيد. حسنا. أستاذ قسمنا فرق. قسمنا فرق. ماذا؟ قسمنا فرق كل 2 مجموعة. حسنا. أوكي. مجموعات. نعم سوف أفعل ذلك إن شاء الله بعد قليل بعد انتهاء الحصة. هل فهمتم ماذا واجب المنزل؟ نعم أستاذ. جيد. فيجب أن تطالعوا جيدا. أنت معلمة؟ أنت معلمة نادي إشي؟ أنا معلمة بيه. أنا مش فاهمة تاني. أنا راما. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك راما. شرفنا معك. حسنا الآن نحن ننهي الحصة فإن شاء الله نحن نتكلم غدا.
إن شاء الله أستاذ. إن شاء الله أستاذ. ولا تنساني في دعائكم الصالح. جزاك الله خيرا ومن أستاذ. عندها أي سؤال جزاك الله خير. فلتسألني المجموعة. إن شاء الله. السلام هبة أنا عليكم. بسألك، نعم. أنت معلمة معك يعني قصدك؟ نعم. مدرسة. مدرسة. هبة شاكر. مدرسة. نعم هبة شاكر نعم أستاذ. وأسرى، أنتما كونوا اثنين. حسنا إن شاء فرقة. الله. إن شاء الله أستاذ. إن وياسمين شاء الله. وعائشة. حسنا زين. أستاذ. حسنا أستاذ. واليوم واحدة فاطمة هي مريضة ما حضرت اليوم. غدا إن شاء شفا الله الله ستكون مع راما. إن جيد. شاء الله. إن شاء في الله. رودي أستاذ كمان، في رودي صح؟ أتوقع رضا رودي؟ أو رودي. رضا. معنا كمان. خرجت من الزوم. خرجت من الزوم فعلا. نعم، وأيضا رضا أنا نسيتها. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أستاذ. وعليكم السلام.